مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا منيح. اليوم رح نعمل وصفة الكسكس المغربية. هاي الطبخة كل العالم بتحبها وكتير صحية. رح نبلش هلا بالمقادير تبع الكسكس. اول شي بالخضار عنا جزر، عنا لفت، عنا يقطين، عنا كوسة، عنا ملفوف، وعنا بطاطا. عندنا الكسكس، هذا الكسكس. والكسكس هون بالامارات بدبي في كتير انواع الكسكس، بس فيكم تعملوا اي شيء. انا عم بستعمل هيدا، عم بشتريه من الجمعية. حمص بتنقعوه بمي، بتخلوه، بتحطوا شوية حمص ما يكون كتير. البهارات، في عنا ملح، في عنا زنجبيل، في عنا كركم، في عنا بهار اسود، وعنا زيت زيتون. انا بستعمل زيت زيتون، ما عم بستعمل فيكم تستعملوا زيت زيتون الوزير، فيكم تستعملوا اي زيت العافية، اي شيء، بس ما تعملوا زيت القلي، هيدي اضبط شيء. انا حستعمل طنجرتين. هلا بشرح لكم ليش بدي استعمل طنجرتين. هاي طنجرة قصيت بصلة صغيرة، مش كبيرة، ما تكون كبيرة كتير. بندورة، حطيت شوية لحمة هون. بفضل تعملوا كسكس بلحمة أحسن من الدجاج. اللي بيحب الدجاج فيه كمان يعملوا بالدجاج، مش مشكلة. رجعت الطنجرة الثانية كمان حطيت فيها شوية لحمة وبصل وبندورة. هول راح أفرق أنا على الطبختين. هلا بنحط زيت زيتون، يعني قولوا 3 معالق كبار زيت زيتون للطنجرتين اثنيناتهم. بس انا رح لكم ملعقه كركم، انا بحط حسب عيوني، بس حطوا انتم ملعقه صغيره كركم، ملعقه صغيره بهار اسود كمان للطنجرتين. وكل ما حطيتوا بهار منيح للكسكس انه احسن. زنجبيل كمان ملعقه صغيره، بس انا قلت لكم كل ما حطيته بهار لانه بيكون فيه كتير مي، بده بهار منيح. وانا بالطبخ بكون عم شوف اذا ناقصه بهار او كركم بزيد حسب عيوني. الملح حسب كل واحد شو بيحط، بس ما بنحط كتير ملح كتير. بتذوقوا اذا عزتوا. النار اول شي بتكون خفيفة ليتقلل كل شي، تقلل اللحم والبصل. بندورة انا هلا خففت النار، وهون كمان خففت النار. هلا بنحط المي. مي تكون سخنة. بنحط زيت زيتون على الكسكس، شوية زيت زيتون، وبنحركهم. احنا هيدي بنستعملها، هيدي بسميها القصعة. هيدي الطنجرة اللي حنحط فيها الكسكس من فوق، وهي اللي من تحت. هاي فيكم تلاقوها بأي محل، بس اهم شيء لما تلاقوها، لانه هي تبع البخار، بتحطوا خضره، بتحطوا مي وخضره من فوق تتبخر. اهم شيء هاي ما يكونوا كتير كبار. اوكي، رح نحط شويه حمص بهاي الطنجره هون، وشويه حمص هون بهاي الطنجره. بقدونس رح نحطه بهيدا هيك، ما تقصوه ولا شيء. اللفت، لانه اللفت ما بتستوي كتير، رح احطها بهاي الطنجرة. لفت هون، حط 2 بس.
والباقي خضرة راح يكون كلياتهم هون. بس في شغله، اليقطين والبطاطا ما بحطهم هلا، اخر شي، والملفوف على نص الطبخه. يعني لما اعمل كسكس مرتين برجع بحط الملفوف، لانه الملفوف كمان بيستوي بسرعه. هلا رح افرجيكم شغله، هيدي لازم تحطوها هيك كرمال البخار يصير بيطلع فوق. ما حطينا الكيس بلاستيك نسكرها هيك وبنخليها تنطبخ. هلا نعمل تفويرة الثانية. اذا كنتوا عاملين دجاج وعملتوا، لانه الدجاج بيستوي بسرعة مش مثل اللحمة، بنقول انتوا عملتوا دجاج، ثاني تفويرة تحسوا الدجاج انه خلص صار استوى معكم، بتشيلوه بتحطوه بصحن وبتخلوا الكسكس ينطبخ والخضرة تنطبخ. هلا احنا اول فتره حطيناهم نص ساعه، هلا بدي ارجعهم وخليهم كمان نص ساعه، وبهالفتره كمان برجع بفتحهم معكم كمان بنفس الطريقه وبشوفكم على اخر مرحله. بهالمرحله انا خلصت كيف ما قلت لكم، عملتوا 3 مراحل بده نص ساعه كل شوي انه ينطبخ على النار. باخر مرحله بتحطوا زيت زيتون وملح، فتحتهم ورجعت حطيتهم مرة ثالثة بهي تبع الكسكس. وهلا هيدي اخر مرحلة برجيكم كيف طلع. بدي افتحه، بدي احط له ملعقة سمنة. وثالث مرحلة انا اللي عملت حطيته ينطبخ، حطيت لي يقطين البطاطا اللي قلت لكم عنها اخر شيء، ما تركتها تنطبخ كتير لانه بيقطلوا البطاطا بسرعه بينطبخ. هلا فتره بدي احط ملعقه سمنه. هيدا الشكل النهائي تبع الكسكس. بنقدمه هيك وبنحط معنا، بنحط لبن كمان، وان شاء الله يعجبكم الكسكس تبعي وبالصحه والراحه. بشوفكم بفيديو تاني.